السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مبرمج أحمد محمدي وحلقة جديدة من كورسنا، كورس تعلم البرمجة باستخدام لغة البايثون. والنهاردة هنتكلم عن العمليات الحسابية في لغة البايثون والعمليات المنطقية وغيرها، فخليكم معانا. الاوبريشنز دوت اللي هو البلس ماينس ايكوال، علامة الضرب، علامة القسمة، الحاجات دي كلها علامات ممكن تعمل بيها شغل الاوبريشنز في لغة البايثون ولغات البرمجة عموما. ماشي. وبتنقسم الى كذا حاجة، زي مثلا الاريثماتيك اوبريشنز، العمليات الحسابيه العاديه. الاساينمنت اوبريشن اللي انت بتاسايم او بتساوي حاجه بحاجه، زي مثلا شغل المخزن اللي احنا اتكلمنا عليه، المتغيرات لما اتكلمنا عنها قلنا انت لما بتاساين متغير لحاجه برضه ليها اوبريتورز. الريليشنال اوبريتورز واللوجيكال اوبريتورز واليوناري اوبريتورز كلها يعني هنتكلم عنها النهارده ان شاء الله. لو جيت اكتب 1+2، كده انا عملت عملية حسابية، ده اسمه arithmetic operator. ماشي. ممكن مثلا ال v بيساوي، كل ده خدناه في الحلقات اللي فاتت بس انا بعيد عليه عادة سريعة، -3. انا هاساين القيمة ديت لل v. في طريقة تانية للاساينمنت اوبريتور، هي بص هي كده اهوت. مثلا هنا الفي دلوقتي ده قيمته كام؟ 4. بقول هنا في بلس ايكوال 3. بلس ايكوال ديت يعني القيمة اللي موجودة اجمع عليها الرقم دوت. ممكن اكتبها كده: في بيساوي في زائد 3. ماشي. الاتنين واحد. لو على في بلس ايكوال 3 وفي بيساوي في 3، الاتنين هيدوني نفس النتيجة في الاخر. ومش بس مثلا لو قلنا هنا في، هو الفي دلوقتي بقى فيه كام؟ 10. لو قلنا هنا في division equal مثلا ايه؟ 2، يبقى اقسم لي على اللي موجود ده 2، تلاقي الفي تلاقي بتساوي 5 دلوقتي، صح؟ وحتى الفي مثلا اهوت اكس، لا في ايكوال مثلا 2، رجعوا 10 تاني، الفي هتلاقي بيساوي 10. فدي طريقة تانية في الاساينمنت اوبريتور، ان انت بتقول له زود لي على المخزن اللي موجود في المخزن او المتغير دوت إيه القيمة ديت، وفي خطوة واحدة بتاساين لي القيمة الجديدة. في حاجة اسمها الدبل اساينمنت، حاجة بسيطة كده. يعني مثلا قلنا A و B هيساوي 5 و8، ده معناها كده ايه؟ ان ال A هيساوي 5، ال B هيساوي 8. ودي لذيذة في بحيث ان انت هتاساين كذا متغير لكذا فاريبل في نفس الوقت. فاكرين الحلقة اللي فاتت لما قلت لكم مثلا ايه اللي هو مثلا ال A مثلا اكبر من ال B، فهيقول لك فولس. ليه؟ لان في 5 والبي فيها 8. طيب انا ممكن مثلا اعمل حاجة زي كده. مثلا لو قلنا ال A فيها 5، اقول ده A ده اكبر من مثلا 3. عاوز اقول له كمان ال B اصغر، او ال B ده اصغر من هو فيه 8 يبقى فيه اصغر من 10. ماشي. عاوز اقول له الحالتين دولت مع بعض، ممكن استخدم كيورد اسمه and. كده ده وده، فهو بيشوف لك ده true وده true and هتديك true. طيب لو قلت له مثلا ال A اكبر من اصغر من مثلا 8 and
البي مثلا اكبر من 11، ديك فولس. دي صح، ايه بالفعل اصغر من 8، لكن البي 8 هو مش اكبر من 11، دي فولس. يبقى هنا true and true بيساوي true and false بيساوي false. ماشي. ممكن نقيس عليها كده، مثلا لو كتبنا هنا false and true هيساوي false. اي false مع true يساوي false. true and true هيساوي true. طب false and false هيساوي false. دي اللي هي ايه اللوجيك، بيسموها اللوجيك اوبريتورز. ماشي. في غير الاند في اور. يعني مثلا هنا ديت، شايفين ديت دي صح ودي يبقى true. طب ديت او ديت، تعالى نغيرها ونخليها هنا اور، هتلاقي true. ليه؟ برغم ان هي كانت false هنا، لان هنا دي بيقولك لو دي صح او دي صح، مش كلاهما. ماشي. ساعتها تدوس true مكان، تطلع true مكان الفولس. طب انا لو عاوز اقول له مثلا لو ال A بيساوي B، A بيساوي B، لان انا لو قلت له A بيساوي B كده انا بأساين ال B في ال A. لا، انا عاوز افرق بين الاساين وين ان انا بقول له ايه ده. لا، ده لوجيك اهو كده، هيقول لك دي فولس، لا ده مش بيساوي بعض. طيب لو انا مش عاوز اقول انهما لا يساووا بعض اهو كده، B هيقول لك ترو، هما فعلا لا يساووا بعض. في حاجات تانية زي مثلا ايه اصغر من او يساوي البي، دي ترو. ليه؟ لان الايه دولت شرطين، لا يا هو يكون اصغر منه او يكون يساويه، هو اصغر منه فاذا ترو. ممكن برضو نعكسها نقول له مثلا لو الايه اكبر من او يساوي بي يدينا فولس. ليه؟ لان البي لا هو اكبر من الايه، مش اكبر من البي، ولا هو يساوي البي. طب افرض انا عاوز اعمل متغير بوليان كده اهوت اكس بيساوي ترو. ماشي. وعاوز اعكس المتغير دوت، مش بستخدم بقى العلامه ديت. بص كده غلط، برغم ان انا استخدمتها هنا عشان اعكس اللي يساوي. لا، بكتب هنا نوت اكس بترو، نوت اكس فولس. ده معنى كلمة ان انا اعكس اللي في المخزن البوليان دوت. تعالوا نتكلم بقى عن حاجة تانية وهي التحويل بين الارقام في البايثون. الارقام بتاعتنا العادية اللي هي من 0 لحد 9 دي بنسميها الديسيمال نمبر. ديسيمال نمبر يعني من الاعداد، الارقام بتاعتك بتحتوي على اعداد من 0 لحد 9، من 0 لحد 9 بس. في نظام تاني اسمه الباينري، ممكن تسيرش عليه الانترنت، احنا مش مصدد شرحه في الكورس دوت. هو بياخد رقمين بس، يعني 0 او 1 بس، وده الماشين بيفهمه على فكرة. لو فرضنا مثلا انا عندي رقم زي 115 وعاوز احوله للباينري بتاعه، هكتب بين كده اهو، ده ال 115. الزيرو بي دي معناها ده الباينري، ده حاجه كده في البايثون اوتبوت بيقولك ان ده الرقم ده باينري، ما هواش ديسيمال عادي. في بقى انظمه عد مختلفه زي الاوكتال، ودوت من 0 ل7 بس، في 8 ارقام. والهكسا ديسيمال في 16 رقم اللي هو الاكبر من الاوكتال، من 0 ل9، وبعد كده من A ل F. يعني الحاجات دي بتستخدم في التشفير ساعات، وفي كتابة ارقام اكبر من الارقام اللي انت متخيلها. لو انت عندك ارقام ملايين وعاوز تكتبهم بعدد صغير من الحروف، فبتستخدم الهكسا ديسيمال، زي بالظبط كده لما بيستخدموها في صناعة لوحات السيارات. لا مثلا بيستخدم حروف وارقام، فدي بتطلع له ارقام كتيره جدا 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 بعدد قليل من الكاركترز. لو انت شفت الرقم دوت عاوز ترجعه تاني للرقم العشري بتاعه، ممكن تيجي هنا كده وشوف رجعه لك 115 تاني. ليه؟ لان قبليه
العدد التعريفي بتاعه اللي هو ان دوت باينري يعني. طب انت عاوز تحول مثلا هي الاوكت 115. الاوكت ده طبعا من 1 ل7 بس اهو، 1 6 3، مش هتلاقي فيه رقم اكبر من 7 فيه، وهنا 0 او عشان يقول ان هو اوكتيكال. ولو حاولت احول بقى للهكسا ديسيمال ممكن اعمل هنا هكس. انا كنت بقول لكم الارقام اللي فيه حروف وارقام من A ل F ومن 0 ل9، ده اكبر يعني. مثلا 115 هتلاقي 0x73. طب تعال نشوف رقم يكون مثلا فيه حرف شوية، قلت له لا، مثلا هنا هيكس وندخل رقم كبير اهو، شايف بقى فيه حروف وارقام اهوت. ولو عاوز ترجعه تاني للرقم بتاعه مجرد بس بتديله الكومبايلر مع الزيرو اكس اللي قبليه ديت وبيرجعه لك انا مدخله كنص، انا المفروض ادخله كده كرقم، هيرجعه لك للرقم بتاعه الاصلي. يعني الحلقة دي فيها لوجيك كتير وفيها ارقام كتير، مش عاوزكم تتلخبطوا بس فيها. اللي عنده استفسار من اي نوع ياريت يسيبه في الكومنتس بوكس تحت الفيديو. يا ريت الناس تتفاعل معانا، عشان اللي بيتفاعل معانا هو ده بس اللي بنرد عليه لما بيكون عنده استفسار بسرعة، الباقي ممكن نتأخر عليه شوية. اتمنى للجميع التوفيق. يا ريت الناس تبصوا بص على اللينكات اللي في الديسكريبشن بوكس تحت الفيديو، هلاقوا فيها لينكات لكورسات مهمة كتير لكل واحد حابب يدرس البرمجة او الكمبيوتر ساينس عموما. في النهاية اتمنى للجميع التوفيق. كان معكم مبرمج احمد محمدي، الى اللقاء في الحلقة القادمة.